بصوا بقى الجمال والعظمه. طبعا كله بيسال ايه السكوتر ده. تمام، هفتحه قدامكم، اتفرجوا معايا على الجمال اللي نازل ده. مش عارفين طبعا ده سكوتر ايه. تمام، هي الشركه المصنعه، هي الشركه المصنعه، عرفتوا بالظبط. تمام، هنفتح بقى ونشوف كده مع بعض. يلا بينا، بسم الله. بص عمي، اللي عنده من ده كداب، بصوا عنده من عادي. ده كداب. انا فعلا يا جماعه عايز اقول لكم مش موجود السكوت. فوجئت ان علي داخل بيه قبل كده المعرض. بسم عنده الله. من ده ايه؟ شيلوا بقى الكلام ده. بصوا الكلام، بصوا الكلام. علي بيجيب ممنوعات. ده شركه زونس. تمام، السكوتر ده عايز اقول لكم قوي جدا جدا، حاجه ما شاء الله، الله اكبر. بصوا الشكل.